والو. بالرجوله ما فيهاش. كاين شي زاوية احسن من هذه اللي شفناها دابا. شوف خونا متعمد يطيح، une fois حط عليه ايدو طاح، يعني مثل عليه. المهاجم هذا هو الدور ديالو، الا ما استطاعش يماركي ولا يدير شي حركة كيخاصو يعطيه يجيب بيلانتي. وانتم عارفين اللعب ديال الافارقة. شوف باش نحسموا الجدل، حيت كثار القير والقار surtout من هاد الجهه، الجيران وما بجوارهم، فهمتي، تونس، مصر، بانوا اليوم على حقيقتهم. كلشي باغي المغرب يتقصى، كلشي باغي يلصق في التحكيم، كلشي ولا كيفهم في الكره. ما فهمتش انا، باينة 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 باينه، ماشي بيلانتي. انا في الاول تفرجت في الماتش، في الاول كنت شاك بلي راه بيلانتي حيدوه ليهم، ولكن فاش جيت تاكدت والو، ما قاسو برجلو، ما دفعوش بيدو، يعني حط عليه ايدو. ها انتم شوفوا، ها انت شوف شوف، ما une fois قاسو une fois طاح، يعني باينة باينه. باش ما شوف اللي نهضروا بالمنطق، كاينه ما كايناش، راه كلشي باين. نعاودوه، بقى نعاودو باش هذه رسالة موجهة فهمتي، المصريين، الجزائريين، التوانسة، فهمتي، حيت اليوم بزاف خرجوا بزاف الفيديوهات اللي فهمتي، يعني كي باغي يمشي المغرب تقصى وباغي نسبه وباغي يلصقوا في التحكيم، زعما حنا راه ماذا منظمة عندنا، يعني راه غادي نستخدموا الخشونة ولا التحكيم علينا وعلى كلشي. حتى حنا راه بزاف حيدونا بزاف البيلانشيات، بزاف les hors-jeu، يعني ما كندوش. اللي باين باين، بلا مقوت الكوشك راه ما خداماش. هي المغرب دوز ماتش قاصح، هاد المغرب هذا راه ما خصوش يسالي ب1-0، حيت الا بغيتي دير ال coupe راه ما خصكش توحل مع طنزانيا. ماتش قاصح صراحة، خص الركراكي يدير إعادة نظر. المهم قبل ما ندوزو غنمشيو نشوفو التشكيلة اللي دخل بها اليوم. كيف ما كتشوفوا الاخوان، التشكيلة اللي دخل بها اليوم: بونو، حكيمي، حكيمي رجع بقوة، surtout زول واحد ال coup franc حنا غنشوفوه، مزراوي كيلعب، اكرد كيلعب، عفوا اكرد، دياز، دياز خلاص، دياز ان شاء الله، ان شاء الله نديو هاد ال coupe، ودياز غيدي احسن لاعب واحسن هداف، يعني بجوج غيديهم، حيت فهمتي بين المستوى ديالو وال niveau طلع. الصيباري تا هو كيلعب، الزلزولي خطير، الزلزولي الكعبي خطير. هادي التشكيلة اللي بغينا حنا. خنوس، العيناوي، ماسينو. واحد من الغائبين اللي هو ال meilleur في l'équipe اوناحي. انا ما عرفتش بس شنو هو السبب، اللي كيعرف السبب يخليه في commentaire، قول لي بسبب باش ما حضرش اوناحي. دري واعر، دري كيقيس، باش نكون واقعيين اوناحي خطير، ال meilleur ديال فاش ما كيكونش كيتبان بلاصتو الصراحه. المهم هذه هي التشكيلة اللي دخل بها، ونشوفوا بعض اللقطات ديال الماتش كامل اللي كان 1-0 صالح للمنتخب ديالنا وتأهلنا. طحنا مع الكاميرون، الكاميرون داز، طحنا مع الكاميرون، ماتش قاصح. رفيق لايف. على سلامته، والله فرحنا ليه فاش خرج، الصراحة كيفاجئ علينا، غير هو باش عيقوا عليه بزاف الحبس وهذا الشيء اللي كديروا ديروا في شي حاجة اخرى صاحبي، ديروا في قطاع الصحه، قطاع التعليم، البنية التحتيه، دو على حقوق، خصوصا هاد الجمعية اللي كينوضوا على والو، باغي انا الفلوس، باغي الابتزاز. يلا فرح لي خويا ونشط مع راسك، فهادي في خاطر ديك خونا مول 50 مليون مول 80 مليون. شوف هو واخا داك السبب باش تشد، يعني تشد على شي حاجة، حنا فهمتي، حنا مثلا تكون مريحه في الدرب ولا في شي بلاصة اخرى غتهضر على ديك صحاب الطاكسي بديك الطريقة، حيت بصح راه عيقوا، راه كيديروا شي حوايج بزاف. واش هو خونا كيبلاصي كيوقف قدام، هو اصلا دوا على داك ال plan. انا عارف شنو كاين، حاضر ديك اللقطه، دوا على ديك ال plan، وغير هو دوا على الطاكسيات بطريقة خايبة وتخسر الهضره. وهادشي هادي الحاجة السلبية اللي خصو يحيد منه. اما باش تقول لي التفاهة، راه شوف، باش نكونوا واقعيين، ماشي انت دوزتي النهار ديالك كامل في الخدمه، دوزتي عيان، مشيت شي حاجة défouler فيها، فاش فين تمشي تفرج في الدوزام؟ فين تمشي تفرج الدوزام؟ ولا فيه العرادة ولا فيه شي حوايج بزاف. هو ماشي نقولوا ما كيدير شي حوايج خايبه، خصو يحيد ديك الحوايج الخايبه، فهمتي؟ اما التفاهة، هو بالعكس راه كيطاكي التفاهة بالتفاهه، كي attaquer بهاد العبارة سطروا عليها، يعني كيواجه التفاهة بالتفاهه بطريقته، واللي عارف concept راه غيفهم. انا ماشي كنجي مجيت، ولكن انا كنشوف الواقع، يعني تحقر السيد في الاخر مؤخرا ولا باغي يمشي يتشد، كطيح البقرة كيكشرو جناو، كلشي باغي يرفس، كلشي باغي صافي. عرفوا القضية فيها الفلوس، الابتزاز، نوض دير شكايه، نوض هاد الجمعية فلانه فرتلانه دير شكايه، ارى لي الفلوس، ولا راه ولا البيع والشراء في التجارة في البشر هذا. يعني انت رديتي فلوس كتشوف فيه الفلوس، ما حتى واحد ما يبغي هادشي، ما الحس ما يبغي حتى واحد وحشومه. يعني هو دوا على ديك الطريقة ديال الطاكسي، دوا بحرقه، يعني هما داروا شي défaut عيقوا، غير هو دوا بهاديك تخسر الهضرة وكذا. ومن ناحية التفاهة، كما قلت لكم، مثلا شي واحد مثلي ولا شي واحد كيسيء للبلاد ولا شي واحد، يعني كتشوفوا نتوما كيفاش كيواجهوا، يعني كيعايروا بتخسر الهضرة بطريقته وكيواجهوا. وصراحة حنا كنفوجوا مع الياس المالكي، وتحياتي من هذا المنبر والخوار كنهضر معاه، وان شاء الله تكون هذه الاخر، الله يبعد عليه ولاد الحرام. سير اخو نشط ليه في خاطر مول 80 مليون، نشط ليه مع راسك. علامة. على سلامته. الرجولة الياس الصراحة كيعاون كيساهم، قلبو بيض، واخا كيدير شي حوايج ولكن قلبو بيض الصراحة، الله يسهل. شوف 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 سقي عويناتك، واو واو واو. لا دريبلا وجر وماركا، يعني وجاب البيت ديال الرباح، واخا الاداء كان شوية ناقص، يعني وحنا مع طنزانيا وشنو غنقولوا؟ ما حنا مع الكوت ديفوار، الكاميرون نطيحهم، شنو غنقولوا معاهم؟ دياز عقلوا لي فين قلت لكم غيدي احسن لاعب واحسن هداف، خاصنا نديو ال coupe. الا كملوا احسن هداف يقدر يديها، ولكن احسن لاعب الا ما كملناش راه ما يديهاش. ان شاء الله نديو ال coupe ويدي احسن هداف واحسن لاعب. شوف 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 ترى عندو ال fin ديال ميسي اخويا، واخا كيعجبني رونالدو ولكن عندو ال fin ديال ميسي. واو تخيل كنت ماركاش حكيم كيلعب. هي صراحة خص حكيم ديما يعطيو ال coup franc، حيت بين وكيلعب وكيماركيه، شحال من ماركة شحال من وحدو. شوف خير دليل هادي التكنيك باش ضربها باش طلعات وهبطات فوق الحيط ديال l'adversaire، يعني خونا عنده في رجلو. كأن الأمطار هذه ذكاء اصطناعي عندما تشوف أرضية الميدان. الدراجي خرج عليه مع هاد الكابرانات، تقول بأن هذا الذي الله ما كذبوا بصح، نشاهده على الصورة هو من ذكاء اصطناعي. مشى فيها. كأن الأمطار هذه ذكاء اصطناعي عندما تشوف أرضية الميدان. أول مرة كنشوف فيه كيمدح فينا بالطريقة هذه. تقول بأن هذا الذي العجب نشاهده على الصورة هو من ذكاء اصطناعي. لا أخويا ماشي ذكاء اصطناعي، AI هذا. اصطناعي عندما تشوف أرضية الميدان الغير متأثرة تماما بالأمطار تقول بأن هذا الذي خمسة وخميس أخويا، خمسة وخميس، مرة عندهم واحد العين السلامة يا رب. كأن الأمطار هذه ذكاء اصطناعي عندما تشوف أرضية الميدان الغير متأثرة يكبتها معاه، جبد الراس الصداع معاه. شو علاه يابا تبارك الله. شوف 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 فرحانين بالمنتخب اكثر من المنتخب. عرفت شو، ما نديوش هاد ال coupe هادو. مشى فيها المنتخب من الركراكي شال دياز. كنضحكو، تعبير مجازي، ولكن بالرجوله هادشي، بهاد الفرحة الهستيريه ديال الاسرة العلوية وديال المغاربة وديال الجمهور وكلشي، وما نديوش ال coupe في الاخر، غتكون لينا واحد الشمشه صعيبة صاحبي نساوها. بغينا حنا شي حاجة ملموسه، بغينا شي حاجة رمزية صاحبي، ما بغيناش حنا ال classement، demi-finale، الروبو، ولا بغينا شي coupe. او من 76 ما دينا كاس افريقيا، عندنا واحد وجبناها بالتعادل، حشومه. ان شاء الله نديو هاد العام. شو لاعيبه ما شاء الله، لاله سلمى ووليداتو فرحانين اصاحبي، فرحه هستيريه كاع. يا ربي نديو ال coupe، هادشي اللي باغيين حنا. مواكب الحدث تبارك الله. فرحان. الله يخلينا خويا الأسرة العلوية، الله يحفظهم لينا، والله يخلينا هاد البلد آمين إن شاء الله، الله يبعد عنا العديان، هادشي اللي بغينا. انا حصلتهم عاوتاني الماتش قناة ديال ديال الكاميرون الجزائر. وجنوب افريقيا. الا ما تحمقنيش. عليكم بالله واش كانت دايرة هكا. شوف الماء، شوف عامر الماء، شوف داروا ليه الماء. ما يمكنش اصاحبي هاد الناس. عليكم ال terrain خاسرين عليه حنايا الزبالة. ما تقولش لي هادشي بصح. الدولة ديال الجزائر دارت واو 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 ان واو. الماتش فيه الماء. هادو راه خاصهم شكايه، هادو راه خاصنا ندعيوهم هاد الناس هادو. والله العظيم. ما عرفتش نبغاو يوصلوا للشعب ديالهم، فهمت انا واش تسطاو واش مقرقبين، ما فهمتش هاد الناس. لا حول ولا قوة إلا لا حول بالله. ولا قوة إلا بالله. يلا وتصوروا معايا دابا الاخوان ال terrain خاسر عليه الزبالة ديال الفلوس. لا زعما اللي كانت هاد اللقطة بصح راه ال stage الوحش، هما راه يديروه ماشي ما يديروهش، ولكن انا كنقول زعما اي اي، ولكن الا نقلوها في القنوات ديالهم راه ال stage الاخر. الدراري اللي متاكد من هاد اللعيبة هادي يقول لنا في commentaire واش بصح ولا لا. طرني راسي هذا. هما راه شفتهم داروا شي بلانات راه الاخر، بحال داك خونا اللي داك الصحافي اللي مشى كيصور حدا الزبال، مشى حدا البحر. انت ما لقيتش اخويا فين تصور، دخل للبحر انت كاع، دخل مشيتي حدا الزبل، راه الزبل البيئة ديالك هذيك. يعني الواحد كيمشي للبلاصه اللي كيتكالما فيها وكيرتاح فيها، انت مع وجهك وجه الزبل، الحاجة السامعين، يعني انت مرتاحيتي في ديك البلاصة. ما لقيتي ترام تصور حداه، ما لقيتي ملعب، ما لقيتي مشيتي للشالة، مشيتي لمناظر زوينة، بانت لك غير ديك البلاصة الخلا. اخو اللي فيكم يكفيكم، سيروا. كيجيو لنا حنايا كيديروا لنا الماء في ال terrain، كيفاش كيديروا ليها الله اعلم. ناري المعلم ابراهيم جار عليهم، تسيف عليهم. اي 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 لبو ابراهيم، هذيك ابو ابراهيم. Sinceramente, sigo sin ver ninguna selección en la Copa África الصحيفة ديال mejor ماركا que معروفة Marruecos. مشهورة Vale, sí, عالميا. es verdad que decir esto De después de que España. Marruecos sufriera para ganar a Tanzania y pasar a los cuartos de final, pues igual sea una locura. Pero es que es la sensación que Pedro tengo Dios. porque el equipo de Regragui ha sabido sufrir ante una أو لا، هو excelente حديث Tanzania السعادة que بكل شيء atrás كيدوي. ha sido un absoluto muro تخيل ما y يكون solo ماتش una nueva كيمارك. genialidad de Brahim Díaz ha conseguido decantar el partido del lado de los Leones del Atlas. Pero sin embargo, es de esperar que a medida que avance el torneo y Marruecos ya está en cuartos جمهور de تبارك final, الله sus حاضر rivales بكثافة. van a jugar más, van a proponer más que Tanzania en octavos de final y por tanto le va a venir بالذات mejor شغل ديال al أوناحي conjunto que كان llegó مضروب. a semifinales en el último mundial. A ver, lógicamente es verdad que sigue habiendo grandísimas selecciones en el torneo, que sigue Nigeria, que sigue Argelia, que sigue Egipto, que sigue Senegal, pero yo creo السي ابراهيم النجم ديالنا، شوف كلشي كيتصور معاه، خاطف الاضواء. تخيل معايا يبقى غادي كل ماتش كيماركي، عمرها ما كان في التاريخ هذا كل ماتش كيماركي بيه. ما شاء الله، دا احسن دا رجل المباراة يستاهل. Cushioning the ball with his chest. بيش واعر، شفتو اليوم بيش واعر. الريال ربحات ب5-1، ربحات ريال بيتيس، ما لعبش مبابي. غونزالو غارسيا بيش واعر، مارك الهاتريك اليوم، تبارك الله. غيطلع يطلع يطلع ابين بلاصتو دابا. الهاتريك ديال غارسيا ناضي ناضي، بين بلاصتو اليوم. واو، خصوصا هذا، عرفتي كيفاش كونترولها بصدر ونزل عليها باليمين، والبيت الثالث هو كاع البيوت واعرين. ناضي ناضي. وناحي صاحبي، بقى فيه بالرجولة. الدراري اللي يعرف شنو وقع ليه يقول لنا في commentaire. ما عرفتش انا كيفاش تتهضر، ياك ما نزل عليها مرابط. بقى فيه الحالة لا تبقى تلقى فيه الحرقة دابا ديال اللعب. ما هو خاصو يلعب، هو كيموت مع الفرقة. ان شاء الله يرجع مزيان. Y ya con este detalle. No, a mí ya me ha ganado. A mí me ha ganado. هاد خونا هذا لعب اليوم لعب مع المنتخب ديال كينغز ليغ، واعر كيقيس دري ناضي خفيف اصاحبي. دري طنجاوي شنو سميتو، الشعدي وليد، واعر واعر واعر، تفرجت فيه اليوم واعر. كيلعب اصاحبي. Ahora mismo está marcado Colombia, sigue ganando Marruecos. واو. Golazo tremendo de Walid Jadi. Puede llegar el hat-trick y la victoria de Marruecos. Walid Jadi, la pisa Walid. No. Camino libre y golazo. Gol de Marruecos. Victoria de los Leones. كيلعب الدري اصاحبي. Vencieron. En esta Copa África es el patio de su casa. O sea, hace lo que quiere. Es un tío que en el Madrid es كلشي كيدوي على دياز صاحبي، وهو دابا حاليا حديث الساعة. ¿Sabes? تلقاهم دابا ما تسرطاش اليوم، ديناه اليوم. شوف الصراحة كون كان دياز مشى لاسبانيا ما غاديش يدير هاد اللعب كيما مع المغرب، يعني بين بلاصتو. هانتوما كتشوفوا دابا ياما هو واخا كيجيب لهم الرباح، واخا كيلعب فهمتي كاينه بلاصه، ولكن بحال عندهم ما مقبولش، ماشي بحال بيدري ولا واخا دابا يامال واخا يدير اللي دار كيدير له واحد النظره خايبه، بحال ما حاملينوش، بحال هما اصلا كاع الصحافه كيدويو عليه بالخير، ما باغينوش، واخا كيجيب لهم الالقاب وكذا وكيلعب وكيساهم، ولكن ما مقبولش عنده. Alonso no confía en él, pero ha llegado a la Copa África y ha dicho: mira, yo aquí voy a bajarme los pantalones, voy a hacer lo que yo quiera, soy el líder de este equipo, a mí dame la pelota, soy el número 10 y yo haré lo que yo vea conveniente. Pero me está demostrando Brahim Díaz que es el líder de esta selección marroquí, ¿eh? Junto a Achraf. Lo que pasa es que Achraf ahora mismo está lesionado, pero Brahim Díaz es un espectáculo. O sea, los partidos que está haciendo me parece una brutalidad. Brahim Díaz en esta Copa África es el patio de su casa. O sea, حنا واعرين es un tío حتى que شكون en el حنا. Madrid لا لا، الله يعمرها دار. انا اللي غلطت، الله يعمرها دار ديك الناس، الله يعمرها دار. انا اللي ما بغيتش نتعلم، نبقى نتزريط نتزريط تنجيبوها في راسنا، يدوروا على السير. خبط راسك انت مع الحق، تولي باغي غبره من اثنين لاثنين، يقول لك لا راه مشيت الاثنين اللي فات. الدواء ديال بالولد الصابون، الدواء ديال بالولد كي جا عندك نحزم راسي ومشيت نشرب باش نخرج اصاحبي. لقيت ثلاث بناوات في 3 ايام في الجيب، كان صحابي يخرجوا. عارف اش كيديروا، عارفين اش كيديروا. داري اول مره يضحك من نيتو، نقول لك ضحك. مول فاش اللي ضحك. واش كاين يكون عطاو البرد واخا يكون فيها النفطه. لا الدراري هلا. حيد الكاميرا. اوه.